ان شاء الله تكونوا بخير. ميرسي على les commentaires تاعكم شابين، merci beaucoup. نتوما كيش فوتوا ليلة القدر؟ حنا بغينا نديرو غير زعما هكا لمسه باش يحسوا بها الدراري وصاي. واش كنت ماشي نقول لكم؟ يا ربي، شكون اللي بدات الكاطو؟ شكون اللي راها retard؟ انا بديت الكاطو في الحق هذه قريب 5 ايام، نقولوا السيمانة هذه ملي بديت. درت الصابلي، وراكم عارفين ال sablé obligé، ودرت الكاطو. حنا كنا نديروه في دارنا، جاي يتعمر بال Nestlé والشوكولا، هو ساهل، كيجي كي الغربية مدور غير مثقوب في الوسط. ودرت الكاطو تاع الفرماج يعجبني، زدت فيه، normalement ندير فيه الكاوكاو بصح ما كانش عندي، درت شوية اللوز effilé حمرته وطحنته ودرت، نوريكم. Ça fait deux fois, mon Dieu، ça fait 2 ans وانا نديرها. OK، هذاك العام خرجت لي، درت la quantité غير صغيرة والباقي درت اشكال واحد اخرين، شكلت اشكال واحد اخرين. بصح هذا العام درت زعما صينية صينية وواحد شوية منها وبقات لي العجينه، mais ندير دوك نفاصوني صوالح واحد اخرين بها. المهم ترى راكم واجدين، راكم واجدين، راكم واجدين. شوفوا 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 واسم درت. تخيلوا تخيلوا، هذاك العام داك ما درتش بزاف تاع الحبات، درت واحد 10 تاع الحبات لا سيتهم جاوني vraiment عيوج. هاد الخطرة حسيت بلي ماشي professionnel mais genre c'est beau، فهمتوا؟ c'est beau. تخيلوا، ها شوفوا، نقرب لكم وشوفوا. شفتوا شي الحبه؟ ما تقعدوش تعلقوا. OK، شوفوا البنات، شوفوا، بان لي رققتها هنا. المهم البنات اللي déjà داروها ولا ديروها في داركم قولوا لي، رققتها بالك هنا. donc حنا في الجزائر ياكو انا حنا في الجزائر نديرو كعب غزال تاع السكر glace، هذاك اللي فوقها السكر glace، والاخر العريان، نديرو تشارك العريان يقولوا له. انا هادو بزوج ما نبغيهمش ياكو. انا هذا يعجبني، علاش؟ ما فيهش السكر glace وما يجيش حلو بزاف، و surtout انا درته ماشي حلو، فاهمين؟ و كنت ماشي نقول لكم يعجبني mais ناكل حبه pas plus، mais نبيل يموت عليه، نبيل يبغي صوالح اللوز. درته، تخيلوا جاتني صينية وجاتني شوية هكا، تخيلوا، وبقات لي العجينة. par exemple دروك قلت ندير عجينه تاع اللوز وحده اخرى، غير هي الخطرة فاتت هذيك العجينة تاع اللوز وكان نقول لكم 45 دقيقة وانا ندلك فيها، اكتفي طاحو حتى الزيت يخرج، عاود ندخله، عاود نبدا غير صايل دخل قد ما ندير boudin، ال boudin ما يتكونليش، يتكون بصح يبقى شوية يتشقق، عاود ندلك الزيت عاود تخرج لي. حبست، قلت صاي عييت. في سقسيت ChatGPT، قال لك في ال pétrin مع هذوك les lames يحماو كاع يزيد يخرج encore plus الزيت. المهم بديت ندلك ندلك ندلك، ما زهر القصة الا كثرتو، donc j'avais pas le choix باش نحبس، j'avais pas ما كانش كاين الزيت عاود اللي بزاف دخلته في العجين. ايوا لفيت العجينه، حربلتها، درت des boudins ودرتها في تريح، ومن بعد درتها في فريجيدار حتى le lendemain اللي هو البارح عاد نخدم. ايوا بقات العجينه، قلت نديرها. وتخيلوا احسن حاجة اللي نموت عليها هي Richbond تاع ال confiture، هذاك الكاطو تاع noix de coco، هذاك اللي d'habitude نبدا بيه. تخيلوا هذا العام جيت ندير كلشي، عندي الصوالح، فرحانة حاطه شاليه كلشي الصوالح، confiture عندي قدمها، impossible. ما تقدوش تبداو Richbond و confiture ما عندكمش واجده. donc ما درتهاش اليوم. قلت لنبيل الا فت، انا ما كنتش نخرج اليوم، قلت له الا فت عند ال boucher العربي، محل boucher عربي من جهة فين يخدم نبيل، قلت له جيب لي عليه confiture هذاك تاع الحديد قوطي. ايوا ما نعرف ليه ينسى، خاصني vraiment نفكره باش ما ينساش. وهذا ما كان، ندير Richbond وفي خاطري ندير حلا les petits fours، حلا la pâte d'amande ب zeste citron، نديرها ونديرها في سكر glace. وفي خاطري ندير عاود واحد معمر بال Nestlé، ماشي بال Nestlé، دروك انا هذاك ال Nestlé اللي طيبته وعمرت به هذاك الكاطو اللي قلت لكم بقالي، فهمتوا؟ بقالي noix de coco، راه عندي noix de coco بزاف، قلت نخلطهم ندير une pâte. كيما تقولوا صابلي، ونديرها كويرات ونعمرهم ب noix de coco وال Nestlé ونبلع ونديرهم في الشوكولا بالبندق. بالي نديرها الا قدني الوقت. المهم normalement اليوم je vais essayer باش نكمل كل شيء عليا. Ça se peut دروك ندير معاكم العجينة تاع هادو تاع ال Nestlé وما نعرف، ومن بعد ندير العجينة تاع اللوز. Voilà، نقيت الدار، نقيت البيوت، نقيت salle de bain، درت الماشينات نغسل، فوت l'aspirateur، ما جففتش، راني عيانه حتى الغدوه. واسمعوا، كنت ماشي نقول لكم، شوفوا الكوزينه، البارح نقيتها، البارح درنا الحوت. كي تقولوا ديروا الحوت، درنا السردين، الدار قلبتها بجافيل، كلشي حكيتها بجافيل وكاع، والماعن ما درتهمش في la vaisselle، غسلتهم بالخف خاطرش كنت غاسله من قبل. بقاو لي غير زوج مقلات والطباسه اللي كلينا فيهم والكيسان. ايوا قلت بالخف نغسلهم بيدي ونقيت ال potager وكاع، بصح خليتهم فوق ال potager. شوفوا نوريكم، هما هنا هادو تاع السحور والصباح الدراري اللي وجدت لهم، هادو تا هما تاع السحور، وهادو هما اللي خاصني دروك نرجعهم ناشفين كاع. شوفوا ناشفين، خاصني نرجعهم لبلايصهم. اي ضربت ال coude وهذا ما كان. المهم ça avance، vous voyez، ça avance. وعلى بالكم هاد الايام tellement عييت، هاد السيمانة بعدا بالذات عييت عييت عييت، حسيت بحال عيا هاد السيمانة tellement عييت. كيما نقولوا الكوزينة راكو عارفين، الوقاف مع الكاطو مع النعاس، ماشي هو نعاس، زعما نبغي نقعد زعما سهره وما ما خاص تقعدي الكاطو. انا كي نرقدهم عادة باش نبدا كيما نقولوا ندير الكاطو على راحتي، والتبكر مع الدراري وكاع. والله ما شوفوا رمضان كي شموات بديروا البروغرامات، كلشي يتبدل في رمضان كاع، ما تقدروش تحكموا فيه. وزادوا حنا بدلوا لنا هاد الساعه، ما نحكي لكمش هاد الساعة خلطتنا، والله الا خلطتنا. حنا ولينا نوضو عيانين، ولينا à part رمضان ولينا vraiment نوضو فشلانين عيانين، كلشي à la fois. المهم واه عباد الله في الوجع، وانا خايفة غير نولد زعما في هاد les semaines اللي راني خايفة زعما كيجيني الوجع وكاع، خاصني vraiment نحاول على روحي. وكيما دروك في الوجع في ظهري، واو واو، خاصني راحة والاستجمام انا والله. Mais c'est pas grave، انا quand je pense العيد نقول معليش العيد ونعيدو هذوك الاجواء، وهذيك الصباح تنوضوا وتحطوا هذيك الصينية والطابله والدنيا والحاله. J'ai hâte، j'ai hâte، j'ai hâte. يعجبني العيد. وشامه و bébé مشيت شريت لهم الحوايج تاع العيد، و bébé كل صباح ماما j'ai envie de faire العيد aujourd'hui، باغي يعيد اليوم، ماما لبسي لي، باغي نعيد اليوم، باغي نعيد اليوم. قلت له مازال مازال. هاد الصبحه بعدا ركضني الصباح، قال لك والو، قال لك العيد نتيا اللي ما بغياش ديريه. قلت له الا كان انا وكان جيت نتحكم في العيد نتحكم في رمضان. قلت له خليني بعدا نتحكم في رمضان ومن بعد العيد كاع ما تخمم باش ندير لكم نهار تاع رمضان و 30 يوم عيد. والله قلت لها وليدي وكان جيت انا نتحكم في العيد، وانا نقول له non، هاد الصباح تاع ربي خاصنا نشوفوا يشوفوا هذيك زعما ليلة الشاك ونشرح له وكاع. Mais il veut rien savoir، هو باغي غير يلبس حوايجه ويمشي يوري لصحابه، هذه هي. المهم باش نبدا ب la pâte. المهم انا نسيت، حسب اني شاعله الكاميرا، قلت لكم هنا درت شوفوا اي ماشي بان، OK شوفوا نعود لكم. هنا درت حبه بيض وصفار بيضة، ودرت 70 غرام تاع ولا 80 تاع السكر glace. دروك ندير 150 غرام تاع le beurre، الزبدة 150، هذا ramolli هكا باش تساعدكم. Voilà 150. Voilà. Quoi d'autre؟ هاد الزبدة هنا. Hop. نخلطو هادي. درت حقا la vanille، نسيت ما وريتها لكمش. درت la vanille ونخلطهم هادو. انا قلت نزيد، puisque باش نعمرهم ب noix de coco، قلت نزيد بالك 2 cuillères ولا تاع noix de coco، هاد la quantité باش يعطي هذاك le rappel. نخلطو بعدا هاد la pâte. بغيت نوجدها دروك باش نخليها تريح، فهمتوا؟ باش في الليل نديرها. شوف، عارفه خاصني ندير على الفطور. الفطور غير قولوا لي، راكم تحطوا الحريره ولا لا؟ حنا البارح لبيل الصباح قال لي، قلت له واش نزيدو؟ خاطش البارح في الحق درنا الحوت ودرت كسمو، درت الدجاج بالاخر مرقه. ايوا، وقلت له زعما الا بغيت، ما كليناش هذاك الدجاج مرقه. هو تسحر به شويه، كلا، ما كلاش بزاف. قال لي شبعان، اصلا كان مدعوس، كلينا بزاف في الفطور. ايوا، قلت له صاي نحميو هذاك، واش نزيدو؟ قلت له مع الحريره وكاين البوراك. قال لي علاش كاين الحريره؟ قلت له واه. قال لي البارح علاش ما حطيتيش؟ قلت له سقسيتك وسقسيته، قلت له سقسيتك انت، قلت لي non non، ناكلو السردين direct. درت السردين والمقليات، المعقود، ودرت الكابويه مقليه. انا ولادي يموتوا على الكابويه مقلية و la sauce، وعجنت هذا المطلوع، البطبوط. ايوا، هذيك هي. قلت له انا كي سقسيتك قلت لي لا، ناكلو الاخر. قلت له مالك، فيك l'Alzheimer ولا؟ طيب، قال لي غير الدجاج مع الحريره. قال لي بزاف، قال لي اصلا ما باقي والو. نتوما يا ضرب بديتو تختصروا ولا والو؟ انا من نهار اللي بدا رمضان وانا نهار نختصر نهار ندير مليح، نهار نختصر. عيينا عيينا بهادو. لم هاد الاخر رجعها en crème ورجع معاكم، خاطر ما بقاليش بزاف في الكاميرا البلاصه. نرجع معاكم. المهم، انا شفتوا هذيك la quantité اللي كانت عندي نتاع جيانه، شفتوا هذيك la quantité اللي كانت عندي تاع noix de coco، زدتها. علاش؟ كنت نخدم في الزبدة والزبده طلعت لي les nerfs، فهمتوا؟ مع هذا قلت ça prend du temps انا باش ندوب هاد الزبده. درت noix de coco بالخف دارت لي في يدي. المهم، درت نزيد 200، 220، oui، 225 نتاع الفرينه. ما ديروش عليا، OK؟ راني vraiment دايخه انا، ريحه ما نحكي لكمش ريحه. لمها ورجع معاكم. درتها العجينه، جات طرية طريه. شوف، راك تشوفوا فيها، شوف، شفتوا؟ ما كثرتش فيها الفرينه، قد ما غير لميتها قعدت تلصق شويه، لميتها بالمغرفه ونديرها في فريجيدير تكمل la texture تاعها. والعشيه ان شاء الله مول الفطور، الا كملت بكري، الا كملت، لا ماشي الا كملت بكري، حي خاصني مول الفطور نديرها ساهله وصورها معاكم، نوري لكم كي تجي في التالي. خاطر تعرفوا علاش انا ماشي ندير زعما حاجة اللي راها tendance، non. باقي لي الشوكولا محلوله، خاص ال Nestlé محلول، باقي noix de coco باقي، فهمتوا؟ قلت لهم ندير لهم الحوايج اللي شريت خاصهم يتسرباو. Donc c'est ça. Donc نقي هنا ال comptoir، نقي ال comptoir، نقي، نسيي بالخف نقي الكوزينه. و اهلا، تخيلوا رجعت معاكم بحال الساعة راها معكم. شوفوا الساعه، شفتوا؟ جرى جرى هذا من الصباح. المهم، كلينا بالخف، لقيت الدراري هما الاولى، ومن بعد جيت طميت شوية الكوزينه، mais مازال باقي لي. دروك راني ندير نكمل في الكاطو. كاميرا ولا مش عارفه تسمعوا فيا ولا لا. المهم، شوفوا، شفتوا؟ عندي حليبات واجدين باش نخدمهم تاع الصباح اللي درتهم معكم، ودروك شعلت الغاز باش نطيب كعب غزال، ان شاء الله يصدق. تخيلوا ما يصدقش، يصدق. انا هذاك العام اللي درته، العام اللي فات ولا قبله درته صدق، درت الاشكال واحد اخرين صدقوا، واسم هي الشكل ما كانش مفيني. اليوم الله اعلم، j'espère ما يطرقوا، j'espère. قعدوا تحضروني وقولوا ما شاء الله باش يخرج. Donc c'est ça. عييت. نقول لكم حاجه، رجلي بداو ينتفخوا، رجلي ينتفخوا بوحدهم، c'est normal. دروك نحمل الفوق ونطرح. شوفوا، بغيت نوريكم العقدة تاع اللوز كيش خرجت. OK، العقدة تاع اللوز كيش خرجت، تخيلوا. هاي هي، شوفوا شوفوا شوفوا. Attendez, je vais vous montrer. هذا هو ال test. شوفوا ال test، شوفوا ال test، juste باش نوري لكم كيش خرجت. كتافي طاحوا. السفة، السفة، تخيلوا اخر نهار في رمضان جات في خاطري ندير السفة. كان لبن. نطقم non، خاطش ما بغيتش على l'estomac. قلت لكم كملت presque، كنت ماشي نكمل هذيك العجينة تاع الصباح، عاود رجعتها في الفريجيدير حتى الغدوه. عييت عييت عييت، رجلي نحسهم كي les ballons. نوريكم كعب غزال كي جا، OK، ونوري لكم الكاطو اللي درته تاع اللوز، ونوري لكم الكاطو هذاك تاع اللي درت العجينة تاع اللوز وكاع، ودرت اشكال واحد اخرين. هذا حبست ليا تسيدي. نوريكم tout de suite. شوفوا بعدا هادو الاشكال اللي زدتهم، صافي ما عرفتش شنو ندير. المهم هادو الاشكال اللي زدتهم، شوفوا لو شابين تاع اللوز. نوريكم de près. شوفوا هادو حي نجينا، وهذه حلوة ورقة، ما عرفتش كيفاش نزوقها، ما عرفتش واش نزيد هنا. المهم ولا علينا، درت هاد الاشكال. المهم اللي بقاو، وهذه باللي نزيد فيها هنا حلوزه ولا نزيد في الجنب لوزه. و نوريكم هاد les petits fours تاعي aux amandes. شو سكر glace كاع برد. نشوفوا هذه ب le goût تاع ال citron، بنينه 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 بنينه، تذوب في الفم. غير هي ما بقاليش بزاف، بغيت نحل لكم وحده نكرفزها mais ما بقاليش بزاف، فهمتوا، نخسرها وما ناكلهاش. باش نوري لكم كعب غزال كي جا ترى، mais quantité جاتني صغيرة بزاف. شو كي جا، اي الله اكبر، شفتو جا قليل، mais c'est pas grave. Par contre هذاك ال blanc d'œuf كاين شي بلايص قعدت فيه la mousse وجاك اللي محمر، mais ما باينش، فهمتو، هنا ما باينش. شفتو، نحل لكم وحده، نشوف شي وحده تكون ماشي شابه. OK شوفوا شوفوا، شفتو، شفتو هذيك، شوفوا الله يحفظكم. شوفوا la pâte شحال رقيقه، شوفوا عارفه la pâte cristallisée tellement. مهم ناكلش. هذا يتغلف دروك، هادو ينشفو حتى الغدو، حتى الغدو نتقبهم. انا عيانه، fini، عييت. البارح نبيل تقب، اليوم ما بغاش، شي ما بغاش، خليه كاين ربي. المهم تهلاو في رواحكم، ان شاء الله تكون عجبكم هذا ال vlog الخفيف الظريف. تهلاو في رواحكم. ولا ما حطيتش الفيديو تاع العيد بالخف، نقول لكم صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. والعيد ما نعرف واش نهار الجمعة ولا السبت. السعودية الجمعة يعيدوا، على بالك؟ احنا الجمعه، انا بغي السبت. المهم صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، و j'espère تكون هذا الفيديو عجبتكم. Bye.